السلام عليكم، أزول فلاون et مرحبا بكم في قناة فاتشي تيوب. J'espère que vous allez tous bien. أسأل الله دوام الصحة والعافية للجميع. مرحبا بكم مشاهدي الكرام. Comme d'habitude أنا جبت لكم une recette rapide, facile et délicieuse. الحريرة تاع اليوم جات هايلة وبنينة. Et وجدت معها خبز التوست. Déjà درت la recette عليه، نخليكم le lien في la description الا حبيتي تشوفي la recette. Je l'ai grillée, vraiment حريره وعليها الكلام. Alors, في هاد la recette, on aura besoin de pois chiches حطيتو 24 heures في الماء، ومن بعد نغسلو chaque 3 heures، نبدلو الماء ونحطيتو في ال congélateur à peu près نص كاس. والعدس la même chose aussi نص كاس، درت هنا le rouge. و les épices هنا paprika une cuillère à soupe, demi cuillère à soupe تاع الملح، demi cuillère à thé كركمه وزنجبيل، وزوج سنات توم، deux feuilles de laurier ولا رند، هنا deux tomates، نص حبه بصل، une pomme de terre، une carotte، قرعه، اللحم هنا عندي واحد 200 غرام، تقدري ديري plus ولا moins، ولا ديري الدجاج، ولا ما عندكش ما ديريش، ديري جومبو. درت déjà عليه une vidéo، نخليك le lien في la description ولا في صندوق الوصف. هنا عندي aussi القرعه وهذه la courge musquée aussi، نحيت un morceau كان محطوط في congélateur. وهاد la courge يعني c'est facultatif، ماشي obligé ديريها الا ما عندكش. هذيك القرعه الكبيره اللي قدامها هذيك هي اللي مولفه نشريها ونقشرها ونقطعها des morceaux، نحطها في ال congélateur. Chaque fois ندير une sauce rouge ندير un petit morceau، vraiment دير un goût spécial. Et 2 cuillères à soupe de persil et 2 cuillères à soupe de coriandre. مغرفة كبيرة زبدة et 2 cuillères à soupe تاع vermicelle et 2 cuillères à soupe de sauce tomate. Alors نبدا بالحمص، حطيته في الماء 24 heures et chaque 3 heures ولا 4 heures نبدلو الماء pour éliminer le maximum des pesticides. من بعد نغسلو مليح بالماء ونحيلو كامل القشره هذيك ماشي مليحه، surtout اللي عندهم ال problème في l'estomac ولا الكولون. Et pour les tomates نحط الماء يغلي ومن بعد ندير un X من التحت ونحطها في الماء هذاك المغلي ونحسب 10 secondes، 10 ثواني. هنا كيما راكي تشوفي la peau تتنحى facilement. نقشرها مليح ونحيها maximum تاع الريحه ونرحيها ونزيد لها مغرفه كبيره تاع بابريكا ونخليها de côté. Alors انا في هاد la recette استخدمت les lentilles rouges pour avoir une belle couleur تاع la soupe، بصح تقدري تستخدمي العدس اللي عندك. نحطو في الماء 24 heures، chaque 3 heures نحكو مليح ونبدل الماء ونحطو de côté. كي يلحقو 24 heures نزيد نغسلو pour la dernière fois ونخليه في الكسكاس يقطر، ومن بعد نحطو في les sacs de congélation la quantité اللي نستخدمها à chaque fois. و les sacs هادوك نحطهم في ال congélateur، à chaque fois نسحق العدس نحي un sac ولا deux ونستخدمو في les recettes تاعي. Et cette méthode est très efficace pour éliminer le maximum تاع les pesticides ولا المبيدات الحشرية et la poussière. ويجي هاد العدس خفيف على l'estomac والكولون. Et j'ai fait la même chose مع الحمص، اللوبيا et d'autres légumineuses. وهنا وصلنا la soupe. نقلي الحريره تاعي، ندير شويه زبده، اللحم نقليه مليح à peu près 5 دقائق، نزيد البصل نقطعوه des gros morceaux، توم aussi نقطعوه، ماشي obligé ترحيها هنايا parce que من بعد نرحيو كلش، deux feuilles de laurier ولا الرند، نزيد نقليه ونحرك كلش، و les légumes, la carotte, la pomme de terre, la courgette, le pois chiche et les lentilles rouges. نحرك كلش، نزيد نقليهم تاني هادوما ensemble. انا الحريره تاعي نقليها، نزيد le persil, la coriandre، زنجبيل، فلفل كحل، كركمه ولا الكركم، ونزيد نفرغ les deux tomates اللي رحيتهم déjà وزدت لها بابريكا. ونحرك كلش. نزيد نقلي aussi à peu près 3 minutes. الملح et la sauce tomate ونمرق بالماء مغلي de préférence باش تجي الماكله بنينه. ما تمرقيش بالماء بارد. ندير à peu près 2 لتر ولا 2 et demi, ça dépend la quantité تاع les légumes اللي درتيها. ونغلق la cocotte. كي تبدا تصفر نقص النار باش طيب بعقلها وتجي الماكله بنينه. Alors هنا الحريره تاعي طابت، نحيت اللحم مع les feuilles de laurier هذوك. ما تغفليش عليهم، ما تنسيش تنحي les feuilles تاع الرند. لو كان ترحيهم مع الحريره تجيك الحريره ماشي بنينه وصامته. Alors نرحي كلش ب le bras mixeur. Alors هنا كما راكي تشوفي الحريره عندها une belle couleur. نرجعها فوق النار تزيد تغلي شويه حتى تنحي لها هذيك الرغوه كما راكي تشوفي. ونفرغ زوج مغارف vermicelle هنا، ما نكثرش. الا حبيتي ديري plus ديري، يعني هذا c'est facultatif، كل واحد كيفاش يحبها. ونخليه يغلي à peu près 2 3 minutes ونطفي عليه باش ما يتعجنش، وندير ال couvercle la cocotte ويزيد يطيب بهذيك السخانه. L'astuce باش تجيك الحريره بنينه، ما تزيدي لهاش الماء هنايا، خليها تغلي حتى تروح هذيك الرغوه. ولا تحبوها خفيفه ما تخليهاش تغلي بزاف، ولا تحبوها ثقيله زيدي خليها تغلي quelques minutes. Alors هنا كما راكم تشوفوا الحريره جات سوا سوا، ما جات خفيفه ما جات ثقيله، و vermicelle ما كثرت لهاش exprès. الا ما عندكش اللحم تبعي كامل les étapes وديري jambon، déjà درت عليه la recette، نخليكم le lien في la description. كيما راكي تشوفي الحريره تاعي وجدت، وزدت درت لها من الفوق حشيش شربه ولا كزبره، وجدت معاها خبزه توست ولا pain de mie جاي شهي. درت عليه déjà une vidéo، نخلي لكم le lien في la description. وهاد الحريره جات خفيفه على l'estomac وعلى الكولون، جات تشهي، شهيتكم في الجنه. وكاينين بزاف يزيدوا لها la farine، بصح انا ما نديرهاش parce que تجي ثقيله وتعيي l'estomac، الكولون، وترقدي mal à l'aise. هذه هي la recette تاعي. كاينين plusieurs recettes, plusieurs méthodes, c'est sûr كل واحد كيفاش يطيب، mais le plus important كي تجي خفيفه بنينه et nutritive. C'est tout pour aujourd'hui. ان شاء الله كنت خفيفه عليكم et j'espère عجبتكم la vidéo، وان شاء الله توجدوا هاد la recette. وإلا درتوها اكتبوا لي في les commentaires. ما عليا غير نقولكم صحه فطوركم، صحه سحوركم، صحه شربتكم، وكلوا بالصحه والراحه، ونتلاقاو ان شاء الله à la prochaine vidéo. بالسلامه.